Salam alaikum, معكم عبد العلي de la société Maïf, c'est pour technique. D'abord نشوفوا واحد petite configuration de la centrale capture AVS, configuration rapide simple. بالنسبة لي زون par défaut في la capture كيكونوا NC normalement NC. Ce qui fait que nous avons l'installation par résistance. ندخلوا باش ديال لي زون كود انجينيور و 608 entrée كنمشيو لنا لي زون عندنا هنا شي ويزون باغ اكزومبل ندخل لزون 1 عندنا تيب زون هادو هما المهمين في الزون عندنا تيب زون تيب زون نون تامبوريزي ولا انستونطاني ولا 24 اور عندنا كونيكسيون تيب د كابلاج عندنا ام ان سي ولا ان او ولا اند لين 1 ار هادي باش كنخدم هنا واحد ريزيستونس راه في الاسبوع باش نمشي لدوزيام ديتيكتور دي سي ار ار اونطري دو اونطري عشان اما تي بزون تموديفي ولا كونيكسيون ياك هادي بارتي ديال لي زون نرجعو للبارتي ديال السيكتور هادي بارتي ديال السيكتور هي كيما كنقولوا لا بارتيسيون عندنا 4 بارتيسيون par défaut. Tous les zones associées à la première partition, entrée. Nous avons défini le temps de sortie, le temps d'entrée. Nous avons défini le CLR, le déplacement de flèche. Nous avons supprimé le CLR de 30 secondes, le CLR, et les secondes de bridge. Par exemple, 5 secondes. Entrée. من بعد خصنا عاوتاني باش نبدلو المود باس كنمشيو كود utilisateur مثلا كنمشي كود usager de entrée عندنا 64 utilisateur ندخل باغ اكزومبل الutilisateur الاول entrée كدير ال ار وكدير المود باس اللي بغيتي حتى السما مثلا فاليديش مثلا دوزيام utilisateur entrée كيكون باغ ديفو ديزاكتيفي كاع الutilisateur كلهم تكون باغ ديفو ديزاكتيفي ابخي باش تاكتيفي كتاكتيفي بحال سي ال ار كتموديفي par défaut mot de passe qu'on fait 4020 هذا deuxième utilisateur troisième utilisateur 4030 وانت غادي ممكن تقدر تموديفي دير فيه اللي بغيتي هذه بارتي ديال لي utilisateur غتكون بارتي اخرى ديالاش ديال الوقله ديال باش تدخل لو نيميرو ياك كتمشي لهنا كود ترانسميتور تليفونيك numéro téléphonique entrée كاين حتى 16 نمره تقدر كدير اونطري سي ال ار كتكومبوزي النمره ديالك اللي بغيتي سي كومبري دابا نشوفو كود اوتيليزاتور باغ ديفو اللي كاين هو 4010 دخلنا عليه 4010 اونطري ياك ودرنا عاوتاني اونطري كيعطينا هاد المنيو هادي ميزون اون دوزيت ارمي غادي باش تكسكلي شي زون يعني باش ديزاكتيفيها كتعزل الزون اللي بغيتي اكتيف او سي هادو لي اوبن كوليكتور يعني لي سورتي عندنا حتى 3 سورتي تقدر باش تكوموندي فيهم شي حاجه لي زيفينمون هنا اوبسيون يوزاجي كتدخل ليها باش تبدل الكود دياليزاتور ديالك هو النمره 1 يعني غير من كود دياليزاتور بلا ما تدخل كود انجينيور numéro de téléphone باش تكومبوزي دير نمرة التليفون باش تعيط غير كان شي انتريزيون لي بيب هاد لي صون ديال لي توش باش ديزاكتيفيهم اكتيف انستالاسيون ما نخدموش بها دات ايرور باش تبدل التاريخ صافي هادشي اللي كاين الا درتي غير لي زيتاب عندك الانستالاسيون سامبل خدامه مزيان ما كاين حتى شي مشكل ابخي اللي كان شي حاجه لو كليون طلب منك شي حاجه اخرى ساعه كاينه كونفيغوراسيون افونسي